الأساسي الأول والثاني والثالث بنقدر نقول هو زيادة الوزن. زيادة الوزن هي عامل كثير مهم بالشخير الليلي، وخصوصا بتوقف التنفس أثناء النوم. حتى شكل الإنسان لما بيكون في عندنا رقبة القصيرة والتخينة، اللي بيكون في عنده زيادة وزن أو شحم في منطقة البطن، هدول الناس بيكونوا معرضين أكثر إنه يصير في عندهم توقف تنفس أثناء النوم. طبعا من العوامل اللي بتساهم بانه الطرق التنفسيه العلويه تصير محتقنه ومتضخمه هي التدخين، الحساسيه، الغبار، التلوث الجوي، كله هذا عوامل كثير مساعده طبعا.